الله الله على وليدات العاصمه، هي اللي كدي تجيب العاني راهي غير العاصمه العاصمه. قال لكم خلصتها مول العريس. دوك تنوض لها الهواريه، هو الجهوية في العراس. حوجي كي تشوفي ديك الكتاف تاع الكراكو راهم هنا. حوجي السينما كرياته باينه، la couleur راحت لها مغسي. قال لك بغيت عشينا بيتزا carrée، درتنا عقلية تاع توما هادرين هادرين. هاي تلقى روحها في la télé في عجائب وغرائب. كي المكياج les bannis زعما هذا الازرق سعالي وين les bannis تيا والله خارج تله. تقولي دوك كلها التصاوير اللي علقوهم عند la coiffeuse. ويا حطي قال لك جايبه فريق ممنوع التصوير. علاه تحريات حوجي شوله هذا على زينهم. يا اللي كيحط لنا ماما ميا فاقولنا تاع كي تجي مع التمنشير هذه كاين كاع les goûts madame. تسمى انت راك تقولنا صواري تنمر. ماما يا ماما يا ماما يا. انت حوجي بالثمن هذه قالت لهم لا للاطفال بالعربية même pas ماشي بالفرنسي. سنية. شا قالت؟ ماما يا. حوجي كلشي عرفوه تلبتنا بن عمي. السلام عليكم جوجل. وعليكم السلام ورحمة الله. بغيت نسقسيك على واحد الحلم في السر. شا عندك كتبي تما قولي. نومت كي شغل حمامه بيضة جات ورافده بوقع الحسل. هادي عريس باينه، زواج قريب، راه جايك عريس في الطريق الحلال. عاد نسيي المفسر ابن سيرين يفسر مليح خير. شا زعما بتبدلي لي المفسر تيا ولا شا كاع يقولك زواج كاع مولا بيت. ما لازيد حوس لي للمراة المتزوجة صعيب متزوجة هذه. تسمى انت بديري لي العاب العقل دروك. ما لا نقولك داك البوقاله غادي يطيح على راسك غادي تموتي الموت. يا صح راه فيه هنايا كي بون التاف هذاك شندير له شواله. بون التاف هذاك غادي يشوف يطير هاك ويطلع يطلع يطلع منه ويقتلك الموت في راسك ان شاء الله يعطيك. بون التاف حسبتها مرت ساهل صعيب. بون التاف صعيب déjà ما فيك بون التاف راه فيك بوخرتي. خرجي جري بالله الباب. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.